Salam alaikum, bienvenue chez la chaîne Maths Facile Prof Fatima. Aujourd'hui غنشوفوا الدرس ديال النوسيون د لوجيك. هذا الدرس خاص باك 1 باك الاولى باك. دونك في هذا الدرس غنشوفوا النقاط التاليه لي بوين سويفون. دونك غنشوفوا proposition ولا définition ديال proposition، غنشوفوا la fonction propositionnelle، وغنشوفوا le quantificateur quel que soit où il existe, ou les opérations sur les propositions, négation, conjonction, disjonction, l'implication, l'équivalence. إذا نبداو بأول فقرة اللي هي البروبوزيسيون والديفينيسيون ديال البروبوزيسيون. إذا شنو هي proposition؟ On appelle une proposition un énoncé mathématique. يعني proposition كنسميوها شنو هي اللي كنسميوها une proposition؟ هي un énoncé mathématique ou bien texte mathématique. إذن هاد texte mathématique ولا هاد l'énoncé mathématique خص يكون عندها un sens. كي un sens يقدر يكون vrai يقدر يكون faux. Et donc je répète, la proposition, on appelle une proposition un énoncé mathématique, ou bien texte mathématique qui a un sens peuvent être vrai ou la faux, mais pas les deux en même temps. ما يقدرش يكون في نفس الوقت خطأ وصحيح. واحد لا proposition ما يقدرش يكون في نفس الوقت خطأ وصحيح، يعني إما غيكون خطأ إما صحيح. On note souvent par une proposition par les lettres P ou R ou Q. إذا هنا من كيكون عندي واحد لا proposition إذا يقدر يكون vrai يقدر يكون faux. إذا شنو غنقلبوا؟ كنقلبوا على la valeur de vérité d'une proposition. الفالور دو فيريتي ديال بروبوزيسيون. اذا من كناخذوا واحد لا بروبوزيسيون خاصنا نحدوه واش فغي ولا فو. اذا هذه كتكون اون ايتوديي لا فالور دو فيريتي. دونك هنا نقدروا نعتمدوا الطابلو دو فيريتي. طابلو دو فيريتي شنو كيقول؟ عندي واحد لا بروبوزيسيون، هاد لا بروبوزيسيون تقدر تكون فغي تقدر تكون فو. إلا كانت فغي كنوطيوها بفي ولا بواحد، ولا كانت فو كنوطيوها باف ولا بزيرو. ناخدو دي زيكزامبل باش نفهمو ما معنى فالور دو فيريتي دين بروبوزيسيون. دونك هنا غناخدو هاد لي زيكزامبل سويفون. عندي ان اينونسي ماتيماتيك اللي كتقول لينا مثلا ناخدو البروبوزيسيون بي 2 est un nombre pair. 2 est un nombre pair. واش هاد l'énoncé vrai ولا faux؟ يعني énoncé vrai ou la faux. 2 est un nombre pair. عندنا les nombres pairs ou les nombres impairs. Les nombres pairs sont les nombres qui multiplient de 2. Et d'un 2 multiple de 2, donc c'est un nombre pair. Et d'un angulo proposition vrai. C'est une proposition qui est vraie. D'accord? Donc, غادي نشوفوا l'énoncé الثانية. l'énoncé الثانية اش كتقول؟ كتقول بأن 2 plus 4 égale à 8. 2 plus 4 égale à 6, pas 8. Donc c'est un énoncé fausse, ou là c'est une proposition qui est fausse. إذا نقولوا هاد البروبوزيسيون اي فوس. علاش؟ لان ما يمكنش، يعني حنا كنعرفوا بان 2 بلس 4 ايكال 6 ما كتعطيناش 8. دونك سي اون بروبوزيسيون كي فوس. لا بروبوزيسيون ار شنو كتقول ليا كمعلومه كاينونسي؟ كتقول ليا ا بي سي باراليلوغرام. alors le vecteur AP égale au vecteur DC. Ah, A, B, C, D. Voilà.
دونك ها الفيكتور ا بي ايكال الفيكتور دي سي. اذا هاد البروبوزيسيون واش فري ولا فو؟ اذا هذا بروبوزيسيون كي اي فري. داكور، بروبوزيسيون كتبوا ار اي فري. داكور، اذا فهمنا ما معنى بروبوزيسيون وفهمنا ما معنى لا فالور دو فيريتي. اذا كاينه البروبوزيسيون قلنا هو انونسي ماتيماتيك ولا تكست ماتيماتيك، ومن كان هاد التكست ماتيماتيك يقدر يكون فري ويقدر يكون فو. من كندرسو لا فيريتي ديالو كنقولوا واش راه فري ولا فو. داكور، اذا مفهوم دابا لا البروبوزيسيون ومفهومه لا فالور دو فيريتي، لان كيعطيوك ان اكزرسيس يقول لك ديتيرميني لا فالور دو فيريتي ديال لي بروبوزيسيون سويفون. يعني ديك الساعه كتعتمد على المعلومات الرياضيات اللي عندك. يعني تقدر تكون بحال دابا دو، حنا كنعرفوا بان بير دونك سي ان بروبوزيسيون، سي اون بروبوزيسيون كي فري. داكور، فوالا ندوزو دابا شنو هي لا فونكسيون. لا نوت الثانيه هي لا فونكسيون propositionnelle. Qu'est-ce que c'est une fonction? Une fonction propositionnelle. Voilà, j'efface. Donc, madame, من كلمة fonction إذا غيكون فيها واحد لا variable. إذا حنا تعودنا ملي كنقولوا fonction donc يكون فيها une variable. Donc la fonction propositionnelle كتبوها. إذا fonction propositionnelle إذا شنو هي لا فونكسيون بروبوزيسيونيل؟ إذا كنقولوا بأن on appelle une fonction propositionnelle tout énoncé contenant une variable. إذا هي la fonction propositionnelle c'est un énoncé. énoncé ولكن هاد l'énoncé contient quoi? Une variable ou plusieurs variables ou plus variable بعدا دائما الفاريابل هو x اللي كنخدموا variable x ou plusieurs variables x y z etc. تفهمنا؟ donc إذن la fonction propositionnelle énoncé contient une variable. يعني énoncé كيحتوي على واحد الفاريابل، واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة، يعني يقدر يكونوا بزاف لي بروبوزيسيون. اون نوت كيفاش كنوطيوه؟ اون نوت كنديرو بي دو اكس بحال كنا نخدمو باف دو اكس اولا بي دو اكس ايكغيك زد، لان شي مرات تقدر تكون عندي اكثر من فاريابل. داكوغ، اذا هذا بالنسبه لا فونكسيون. يكون عندي فونكسيون بروبوزيسيونيل وكان غومبلاسيو سي اون غومبلاس لي فاريابل داك المتغير باغ ان إليمون دو سي زونسومبل، من كنغير نعوضو داك المتغير بعدد من لونسومبل كيعطيني بروبوزيسيون. هاد لا بروبوزيسيون تقدر تكون فوس تقدر تكون يعني فغي. فوالا هذه هي لا فونكسيون بروبوزيسيونيل. دونك اذا قلنا لا فونكسيون بروبوزيسيونيل كتكون énoncé اللي contient une variable x ولا plusieurs variables مثلا x y z، يعني ça dépend. دابا تفهمنا شنو هو الفرق بين proposition ولا fonction propositionnelle. نشوفوا لي كونتيفيكاتور. اذا شحال عندي من الكونتيفيكاتور؟ عندي جوج ديال لي كونتيفيكاتور، عندي كيلك سوا وعندي il existe. عندي كونتيفيكاتور universel وعندي كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. نبداو بالكونتيفيكاتور universel. اذا ناخذ النقطه الثالثه هي الكونتيفيكاتور. الكونتيفيكاتور فوالا كاينه عندي جوج. اذا نبداو عندي كونتيفيكاتور
كي داير هاد الكونتيفيكاتور يونيفرسيل يونيفرسيل. إذن اون لو نوت كيلك سوا مقلوبة. إذن هاد الكونتيفيكاتور من جاية من كلمة يونيفرسيل. لونيفير يعني عامة، كيشمل مجموع الأعداد كاملة اللي غتكون في واحد لونسومبل. دونك كنقول كونتيفيكاتور يونيفرسيل يعني كيجمع كلشي. دونك كنقولوا ليه هاد الكونتيفيكاتور كنقراوه كيلك سوا يعني سولي. دونك voilà il se lit يعني الكونتيفيكاتور quel que soit إما كيتقرا quel que soit وإما كيتقرا pour tout يعني عندها جوج. هذه هي quel que soit هي هذه يعني كنقراوها quel que soit أو لا pour tout لكل الأعداد مثلا من R، لكل الأعداد من Q، لكل الأعداد من Z pour tout. ولا كنقراوها quel que soit. par exemple ناخدو ان اكزامبل مثلا كنقولوا quel que soit X quel que soit exemple quel que soit X appartenant à R quel que soit لكل X من R شنو عندنا la racine de X carré égale à la valeur absolue de X. La racine de X carré égale à la valeur absolue de X. D'accord? إذن quel que soit X appartenant à R, la racine de X carré égale à la valeur absolue de X. C'est une proposition qui est vraie. D'accord? تفهمنا؟ نقدروا نقولوا تاني quel que soit X appartenant à R quel que soit قلنا حنا الفونكسيون بروبورسيونيل يقدر يكون فيها plusieurs variables Y appartenant à R. شنو عندنا la valeur absolue de X plus Y est inférieure ou égale à la valeur absolue de X plus la valeur absolue de Y. يعني هذه معلومة عندنا ديجا حنا كنعرفوها. يعني هذا هو الكونتيفيكاتور يونيفرسيل يعني كنقصدوا به كل شيء يعني كيجمع جميع الأعداد ما كاينش التمييز او لا التخصص ديال عدد من غير من بينات هذوك الأعداد. إذن هذا كيتسمى الكونتيفيكاتور يونيفرسيل و كيلك سوا كنقولوا له كيلك سوا. داكوغ تفهمنا؟ إذن هذا بالنسبة دوزو الكونتيفيكاتور الثاني هو الكونتيفيكاتور الاكزيستونسيال. كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. إذن عندك الكونتيفيكاتور existentiel voilà existentiel صافي هي هذيك existentiel. هاد اذا كنوطيوه هكا مقلوبه فوالا. اذا هذا il existe il se lit كيفاش كنقراوه il se lit il existe فوالا. ها كيفاش كنقراو دونك كنقراو il existe. مثلا كنقولوا كاكزامبل il existe un x appartenant à R tel que x plus 5 égale à 8 مثلا. يعني لا حليتي هاد ليكواسيون غتلقى x هو 3
Voilà. Donc, il existe un x appartenant لأن كاينة existe وحدها ما غاديش تقدر تقول quel soit x عندنا هذه ما يمكنش quel soit يعني أي x حطيتيه راه غيعطيك هذه المعادلة إنما كاينة حل واحد اللي هو x égale 8 - 5 c'est 3 دونك شنو نقولوا il existe يوجد عدد في R حل هاد ليكواسيون داكوغ إذن هذا هو الفرق بيناتهم وعندنا هاد il existe إلا زدنا ليها بوين ديكسكلاماسيون كتولي هكا وزدنا ليها بوين ديكسكلاماسيون كتقرا il existe un unique x de E يعني ديال واحد لونسومبل لا بروبوزيسيون مثلا il existe de E ولا de R Q de X عندنا Q de X voilà كاين عندنا il existe un unique X de R Q de X est vrai مثلا غتكون عندي واحد لا بروبوزيسيون est vrai d'accord هذا بالنسبة للفرق ما بين مثلا exemple il existe x appartenant à R x plus 4 égale à 3 دابا كاين حل واحد اللي هو moins 1 داكوغ إذن فهمنا الكونتيفيكاتور دابا غندوزو البارتي الاخرى يعني السويفون هي لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون les opérations sur les propositions